السلام الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بالف خير. جيت وجبت لكم الجديد البنات. كلشي كيسول على جليلبات كريب. ها نتوما شوفوا لي الزاز، هذه جليلبه بالكريب والكميمات كيجيو هكا كريب جوهره هما القبيل. شوفوا تبارك الله، الطول راه طويلة البنات. درت معاها هاد le châle، هذا راه شال ديال la marque فالنتينو، درنا فيهم solde. هانتوما بقاو ب 100 درهم. اللي بغات شي جليليبه وبغات تماري معاها شي شال راه تعاونكم البنت. هانتوما البنات الزاز، انا غندير لكم التلوينه ديال هذا الموديل البنات في الفيديو اللي من موراه. اللي بغات شي لون دير له screen وتصيفطو في النماري هادو اللي غادي نحط ديال الواتساب. Les appels ما تنجاوبوش عليهم، كياخذوا لينا الوقت. من الاحسن screen ديال الموديل زائد la taille ديالكم في message واتساب، وصيفطوا حتى العنوان من الاحسن كاع باش نكونفيرمي معكم دغيا. الغزالات ديالي، هذه جليليبه الثانية. شوفوا لي الزاز، عشاق اللون في اللون برعتكم اليوم. هانتوما الطريزه هكا كتجي والكميمات، داكشي غزال تبارك الله. هانتوما كتجي simple، درت معاها هاد الشال. les châles كما قلت لكم 100 درهم، راه فيهم هادو ديال la soie ديال تركيا وكاينين ديال الكبيدات ديالي. بالنسبة لهذا الموديل محبوب الجماهير، الموديل اللي تبارك الله ما عليه الشبعه والناس باقيين كيسولوا عليه ومازال كيكومونديوه. هذا البنات الثوب فودان فودان طايح رطب ديال برا، وكتجي هكا الكميمات كيتجمعوا كيتفتحوا وكيتطواو. جا هاد الكحل بالبيج غزال، داك ال blanc cassé بال mauve البنات راه ما بقاش ليا، يعني بلا ما تبقاو تسكرينيو وتصيفطوه للبنات لان سالا. دابا كاين عندي الكحل بالبيج، عطيني يا ضحى. عندي الكحل بالبيج، انا راه لابسه فيه غير ال médium البنات، كنلبس L، لبست فيه غير ال médium. خذوا قل من ال taille ديالكم حيت وافي. وباقي عندي الكحل بال gris، بقى عندي فيه quantité قليله البنات، راه فيه ال solde 230 درهم، واللي خدات جوج غنحسبهم لها غير ب 450 درهم. وكاين هاد ال bleu marine بال rouge brique حتى هو كيجي كيحمق في اللبسه. اللي عجبها شي لون تسكرينيه وتصيفطوا لينا، حيت هاد السيمانة صافي هذا هو الاخر، هاد السيمانة هي الاخرى في هاد الموديل صافي. الله.